هو عرفني كنتفلى معاه، انا ما قلتهالوش من نيتي، قلتها له غير بتفليه، ولكن كنعتذر منه باش الا ما يفهمنيش غلط. كنعتذر منك المعلم سعيد، سمح لي هي في الكاميرا، سمح لي على ديك الزعطه اللي قلت لك، ولكن غيبقى فيا الحال حيت ما كنعرفش انا نصايب. علمي هادشي راه ثقيل. بصح. والله حتى ثقيل، ما كاينينش بحال هادو صغيورين. لا كاينين كاينين، لا تيخدموا بهم الطلبة بحكم تما اللي تيدخلوا تيكون جوم ثقيل. شوفي هذا. هذا ها معلمي، ها الله يرحم الوالدين. واو ها معلمي، ها دريهمي، الله يعاون. وانا راه باقي كيتسناوك 3 دراهم اخرين. اجي جيب بلاصتي اختي، اجي شوفي. انا غادي نجيب بلاصتك نجرب الخلاص، اجي جربي انت. نجرب ماشي مشكل. رشمي وقطعي. واخا لا. بعدا هاد la première étape ديال الزليج اللي في المنجره، غير الجلسة في المنجره معذبة، يعني نقدروا نقولوا 80% ديال الناس ما كيقدروش يربعوا رجليهم في الارض. صعيب، يعني جالس مربع رجليك مطويين، يديك فيها آلة حادة، اليد الاخرى شاده الطين طايب اللي ممكن يجرحك في اي لحظة، وخص la précision ديال طلع العبار ديال ال carreau ولا ديال الرشمه اللي درتي كما كانت ديال اي فرمه، وعاد تمشي عاوتاني في الجهة الاخرى وتنحتها من الجناب باش تقدر تعطيك l'espace باش تقدر تمونطيها ودير تفريخ. واو. هو هذا خويتو. دابا درنا ال centre ياك، دابا خصنا نتبعوا هاد هذا. واش فاش كتبغيو تخدموا كتخليو هادشي هكا ولا كتعزلوا كل حاجة بوحدها؟ كنديروا كل ميكا كل حاجة، يعني كنعزلوا، يعني غادي نعزلوا. كتكون هكا. لا كلهم بيضين، كلهم بيضين. ودريهم دريهم فيه جوج الوان. دابا انت ديري الحمر وانا ندير الزرق وهي ماشي. لا ماشي هذيك. قدها مزيان ماشي هي هذيك. قد لا هذه تكون من الشوكة ديالها دابا سوبر مزيانه، ولكن بلاتي ماشي بلاتي. حنا نكملوا هادو هما الاولين كاع كاملين. غنقادوهم ها هما باينين، ها انت كتلاقي الراس مع الراس. الراس مع الراس. ايه OK سير هكا. فهمت. هادو على مري كنحكم ولات حيطيه، كانت خاتم ولات خاتم حيطيه. Be proud of me. Be proud of me مريم. Be proud of me. خاصني ندير الركوبه. je pense que هذه مرحلة سهل من انا شي عجبني في غنكون لا انا كان غنكون زينيه واعرة، لا كنت بحال هكا. شي بلاصتي شحال كلينا زوينة. بديت نفسي صافي je pense سالينا. ايوا هزوا داك الكادر وحطوه فوق منه. كادر واحد. لا خاصنا نوليو ظريفين مع الصناع التقليديين ديالنا، والله حتى عندهم الخاطر. الزباب هذه هي الغبرة اللي قلنا. امل كنخلطوها بشوية ديال السيمه. السيمه كندردر. درت ليها كله القطيب وكل شيء على كل شيء. الجليج الا ما شربش الماء كيبدا يطيح. هذا filasse. filasse باش الطرف واخا يتهرس ما يتفكش، كيبقى لاصق. سير سير سير. النظرة ديالي الجليج من مور هاد l'atelier هذا ماشي تبدلات، ولكن زدت افتخار وزدت اعجاب بالحرفه. باش الا لصقات في شي معلمه تاريخية تبقى l'empreinte ديالها. نتمنى هاكاك سير الله. كاين ولا ما كايناش؟ معلوم، حيت ما كاين حتى غلط، ما كناش عارفين. ما كاين لا غلط، درنا حتى غلط، كنا beaucoup plus concentrés، درنا عمل هائل تبارك الله علينا. تتلوينه جات زوينة، ما عندنا ما نقولوا عليها. تبارك الله علينا. تبارك الله، هذا هو ديما نتسال. الاكتشاف اولا، وكتشوف بانك كتكون فخور براسك حيت درتي شي حاجة بحال اللي صيبتي بوزل وانت ساد عينيك، حيت ما كتشوفش، راه completely blind، كتكون aveuglé، كتكون معمي عليك، ما كتبانش لك، وكلهم من اللور كيتشابهوا. Je pense c'est par là. Voilà. سلام، مرحبا. لاباس؟ مزيان. ريحة الخشب. ريحة العرعار. ال cèdre منين جايب؟ ال cèdre منين؟ ازرو. من ازرو. مع كتدخل مع l'atelier كتشم الريحة ديال ال cèdre، ديال الارز، وهذه ريحه عزيزه عليا انا بزاف لانني كبرت في ال Moyen Atlas، وهذه الريحة بحال داتني شوية الطفولة وداتني شوية الغابات ديال ازرو وافران وموزار. وبالنسبة لل matériel باش كتخدموا، نفسه اللي كان شحال هادي، باقي كلشي هو حنا هذا؟ عندنا دابا الاسماء. باقي كلشي كيدار كنبقاو باليد. محافظين عليهم، بحال دابا كنقولوا هذا l'équerre français، ركاب. هذا يعني كنقولوا picard، هو راه سميتو الدابد. الدابد، exactement. donc الدابد هذا قديم تاع عندنا، traditionnel. عندنا الاسماء كنبقاو محافظين عليها. ولكن بحال دابا، ما دابا في الوقت الراهن بداو كيتستعملوا الماكن ولا لا؟ c'est-à-dire que هذا النقش على الخشب، واش دخلات الماكينه، دخلات la technologie في هذا الشيء، ولا بقينا في le traditionnel غير؟ لا، يعني كتحفر لنا، ولكن باش تعطينا هذا الجمال ديال هذا الشيء اللي كنعطيو دابا اسماء هذيك عندنا التسويق ديالنا. شنو هذيك التسويقه؟ اسماء كاينه، مثلا كاين الدقان، donc هنا كاين التكسار. التكسار هو هذا اللي مايل، التكراش هو هذا كنقول. كراش كتجي بحال كريشه. وهذوك ال piquage، المسك. سميتو المسك. اما ديما تسال كت remarquer. هذيك هي اكثر حاجة تارتني في هذه الخدمة انا ديال donc هاد تيمشيو بالمسمار، فين هو؟ هذيك الورده تكراش هذاك. تكراش، ولكن قشر الحوت. راه ما يمكنش داكشي اللي كيخرجوا من الخشب، وما يمكنش داك التفاصيل الدقيقة اللي كاينه في كل قطعه مخدومة ولا منقوشه، وكيمشيو بعيد، زعما كيكثروا على راسهم. دابا هو راه نقش la forme ديالو ودار توراد ودار مكرش ودار داك ما عرفتش داكشي ديال الحوته ودار داكشي كامل، والاخر اللي ملوي والاخر اللي مطوي والاخر، المهم بزاف ديال السميات، قتله ديال السميات. وفي الارضية ديال داكشي كامل واحد واخا سي donc، كامل. دابا حنا شنو نقدروا نديروا معاكم؟ شنو هي الحاجة اللي نقدروا نديروها؟ دير واحد démonstration، تخدموا. اها، بغينا نخدموا. نخدموا، غادي نعطيكم les traçages ونعطيكم مريبعات وتخدموا مثلا الدقان. بجوجكم غتخدموا؟ بجوجنا. بغيتي تخدم معنا نخدموا بثلاثه. بحال donc هذا الخشب دابا غنبداو، شنو قلتي سميتو؟ تكحال. هذا التكحال. donc كنحطوا، شنو كنعيطوا هذا؟ ماشي ال patron، gabarit. هو بحال ال patron اللي donc كتسمى ال gabarit. ال gabarit. وغادي نرسمو. شوفوا السرعة باش كنا تسبق ولا شي traçation مزيان. دابا درتو نتوما شحال هنا، صافي. انت من الناس اللي ساهموا في الخدمة ديال الخشب ديال الجامع. Yes. سعدات. الدراسة القرانية اللي تكلفت بها انا تقريبا. ما شاء الله. وشنو هو الاحساس ديالك وانت مشارك في معلمه بحال هكا عالميه؟ فرحان. ياك؟ بالمختصر المفيد، فرحان. I'm happy. I'm happy. بنفس les outils قدرنا نديرو بزاف ديال الحوايج من مواد مختلفه. هنا عندنا ومن شحال هادي على قلت الله اكبر. يخلي هاد الاذان اخويا، خلي هاد الاذان، راه جا مزيان مع هاد الجملة هادي. ماشي. donc شنو هو؟ علاش هادي؟ دابا le but هو نطراسيو، ياك؟ c'est ça؟ كتراسي هو هذاك الشيء اللي الاول. كحلناه كنضربوه دابا بالمضا باش يبان. بالدقان. OK، سميتو الفارق. الدقان. هكا. هاد الجهة اللي مايلة كتكون برا، دابا هنايا خصها برا. تكون. donc نشوف دابا هنا تقلبات، هنا خصك تمشي. Donc على حسب الرشمه. هكذا. لا، هذيك بلا ما دير هذيك. هادي. هنا انا ضرب، ماشي مشكل. تمشي هذه هكذا الشا. خاصني نعوج هكا في النص. هاي كتمشي هذيك الشا. OK. ولكن هنا هنا خصني نقلب. لا، هنا. هنا خصني نقلب. هنا شوية ديال الذكاء عندك في هذا الشيء هذا كاين. ناقص ولا كاين؟ كاين. كاين، صحابني كاين. ناقص. لا. فاش وصلنا للورشه ديال الخشب فهمت ان الورشات كاملين او ان الحرف التقليدية المغربية كاملين عندهم نفس اللغه، نفس الادوات ديال العمل، نفس الطرق ديال الاشتغال. وهنا فين كيبان لنا المهمة نتاع ال traçage، حيت لما تراسيش مزيان ما هيطلعش ليا هادشي مقاد. و c'est une technicité اللي هي مغربية 100%، يعني ماشي مستورده ولا كانت عند شي une autre civilisation واستوحيناها حنايا وطورناها ورديناها. بالعكس، هي شي حاجة اللي تخلقت مع المغاربه. هنا سأسكت قليلا. فجأة دخلنا لواحد l'atelier، حيت l'académie كاملة فيها طراخ طراخ طاخ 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 طاخ، فين ما دزتي كتسمع هاد الاصوات. وصلنا للبلاصه ديال الصباغه ديال الخشب، خصك. تدخل جوا راسك مزيان وتدخل في سوق راسك مزيان باش هذاك ال pinceau ما يمشي لها لها. هذه ورشه الخشب المصبوغ كما كيقولوا الناس زمان، كيقولوا ديال التزواقت. هاد الحرفة هذه عندها شي 700 عام. تبارك الله. هذوك المقرنص هو هذا، هو هذا التقرنيص. هذا الصف الاول والصف الثاني. كاين المقربص ولا المقرنص؟ هو قال لي الطيب الصديق الله يرحمه، هذا كنقولوا حنا مقربص، قال لي في اللغة العربية المقرنص. مقرنص. في ما كرهتش بصح كون كنا كنعرفوا كاملين نديروا هذا الشيء. والله بحال اللي غيدخلونا العسكر يدخلونا نتعلموا الحرف اليدوية ديال المغرب بصح، حيت زعما هاد الحرف التقليدية ديالنا زعما c'est une fierté، c'est une vraie fierté، مفخرة بصح كبيرة لينا كمغاربه. وما كرهتش كون كنا كيتقراو لينا بحال زعما مثلا في الابتدائي داك التفتح الفني، في بلاصة ما نصاوبوا الوريضات بالكارطون نتانيسياو لهاد الحرف اللي هما ديالنا. la spéciale هادشي هذا باش كنخدمو ال pinceau، كناخذوا الشعر ديال الحمار في هاد البلاصة، عنده هاد القرفه هادي كيكون واقف بحال هكا، كنقطعو منه. بصح كتهضر والله حقاش les pinceaux ديال الفنان كاينين حرشين ما كيخدموش لينا. كاين ال pinceau دابا اللي كيكون عند المعلم 20 عام 30 عام، واو، كيحتفظ به. الاهمية ديال انها تكون une académie بحال هذه عندنا في المغرب هي justement ان هادشي ما عمره ما يموت وما عمره ما يتحيد وما عمره ما يتسالى، ويبقى دائما السمية ديال المغرب معلقه ومنسوبه وكاينه دائما côte à côte مع الحرف التقليدية المغربية. لا لا، انا كنت كنشوف غير معليش اسيري ماشي. لا كنشوف غير la technique باش كيتشد هذا ال pinceau صعيبة. صعيبة ما سهلاش. صعيب. يعني من فمي. كاين المعلم ما كيعطي المتعلم عنده ال pinceau حتى كيدوز 3 سنين عاد كياخذ ال pinceau. وبالنسبة للطلبة فوقاش الطلبة تبارك الله كيكونوا الاكثرية في ال beaux-arts في وكيلقاو مشكل مع pinceau ديال الزغب الحمار ولا كيجيو عادي بحال؟ لا لا كيجيو عادي، هما ولاو كيصاوبوا ريوسهم. donc كنديروا الماء في هادي voilà انت عندك باش يلصق التغبار. دابا الا كانت عندي الارضية انا بيضاء كندير ال ciment. عندك سامر سيري صافي، الله يسخر لك. انت الله يسخر لك، تبارك الله عليكم. ما باقيش ندور جيتكم. لا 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 لا، تبارك الله. لا لا والله الا غادي سيروا سيروا. فرحت بزاف ملي عرفت باللي l'académie كتعلم هادشي، وفرحت بزاف ملي شفت ان génération Z هي اللي كاينه في هاد l'académie. Génération Z هي اللي جاية تعلم هادشي، هي اللي جاية تعلم الحرف التقليدية ديال الجدود ديال الجدود ديال الجدود ديال جدودهم. انا واقيلا نقد نحط في ال check-list ديال الحوايج اللي حققت في حياتي انني يدي قاصت طرف د الخشب اللي كان ملصق في السقف هذيك اكثر من 12 قرن، يعني اللي ما عمره ما تعاود تقاس من النهار اللي لصق، حيت ماشي قطعه خشب اللي كانت في اللي متاحة لاي واحد اللي كان. بغيت نعطيك قطعه الخشب واحدة اخرى بركة من الهضرة. حبيبي نوبتي قولي لي بغيتي انت السهرة حبيبتي. بغيت نقول لك merci beaucoup، شكرا حيت جيتي شرفتينا في هذه الحلقة ديال اليوم، شكرا حيت كنتي التحدي ديال اليوم. الله يكبر بك انت، c'est grâce à toi. والبرنامج ديال ما طيحش على البال جبت لك واحد الشناده يعني على التفوق ديالك في هاد التحدي. Merci beaucoup، شكرا لك، شكرا على la gentillesse ديالك وشكرا على l'engagement ديالك. لا لا خيتي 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 شكرا. بغيت نقول لك قولي كيهم، بغيت نقول لك واحد الشيء كله ما عمره ما يكون صدق ما كنتيش انت معاه. فاطمة الزهراء. Oui علاش ناري عجبني هاد l'atelier، عجبني جمع النقط غير ب les bêtises ديالك. انا جمع النقط غير ب les bêtises ديالك. فهمت ان حبيبه غزاله حبيبه كبير.